انت وين كنت حجي؟ وين كنت؟ ها؟ فهمني وين كنت؟ البارحة الليل كلنا ندور عليك احنا. زين؟ وين كنت؟ ها؟ وين كنت البارحة؟ بالقهوة. يا قهوة، قهوة تبقى الفجر؟ كنت العب طاوي. وين اكو طاولة بالامارات؟ ها؟ اكو طاوي اكو. ماكو طاولة هنا. اكو. وين رحت؟ شو اسمها القهوة؟ ها؟ شو اسمها القهوة؟ ليالي موسكو الساخنة. تجوي. شنو هي التجوي؟ ليالي موسكو. من وداك لهناك؟ هذا علاوي الشريف، الله يوفقه ان شاء الله. علاوي صاحبي؟ ايه. هذا علاوي كنت تقول على ابو المسؤول حرامي؟ انت حرامي. انا مو حرامي. حرامي، لك صار لي يومين بدبي، تقول سربت ما عزمتني. وداني ونسني، هذا يخدم الشعب، هذا من المسؤول شريف يخدم الشعب. سوالك؟ وداني القهوة، صعدني ما سيارته الجديدة. يا ابو 2020 بس ما طايا اسئلة، عبالنا شريف يخدم المواطن. وين وداك؟ لا القهوة. حجي كافي، ايش بيها القهوة؟ كلها بنات، بنات طوال روسيات. حلوات؟ غزلان غزلان. انت شلون كذب علي وتقول كنت بروسي وانا كنت كله غزلان بالقهوة، كله غزلان. وش سوى هناك هو؟ علاوي نزل من السيارة مالته الاهداف مال فلوس الشعب. هذول فلوس الشعب؟ ايه شوفني انا قال لي فلوس الشعب امشي اصرف عليك. وش سوى بفلوس الشعب؟ طشرن على البنات. خطية ذن، خطية خطية. خطية ما عندي الفلوس، اذا انت ما تطشر ولا ما تطشر شو يعيش ذن البنات الروسيات؟ يابا تعاطفت وياهن انت خب. كافي حجي، ايش سويت انت هناك؟ لعب الطاوي. ويا من؟ ويا نتاشا. يابا نتاشا حبها حبها نتاشا. عود ليش تحب نتاشا؟ فكرني بنزهت. دعوف موضوع نزهت يا حجي، دعوف موضوع نزهت. بعدين رجعت بالليل، هذا علاوي الدوني عفني وراح. وشلون رجعت بعد؟ اخذت تاكسي. اي؟ طلع لي عندي، قلت له بدي اروح للبيت، قال لي وين بيتكم؟ قلت له يم البرج. قال لي يا برج، ما وعيت كله برج، قلت له هذا برج؟ اي؟ قال لي ايه. قلت له هذا برج؟ اي؟ قال لي ايه. وقلت له هذا برج؟ صار عمران بالموضوع مو ملل هالمرة. شلون قلت له شو ماكو طور؟ شو هذا اتفل عليه وراح سولف. عافك وراح؟ اي عوفني بالسير المعال. زين. عوفني شوف وحدي. وش سويت؟ اجت نتاشا وصلتني، قفوها عليها وراح ارد لها الجميل واعزمها بالمطعم. وين تعزمها حجي؟ اعزمها بالمطعم. حجي هنا الاكل غالي. لا مو غالي. والله غالي. لا مو غالي. بيش لك تعرف؟ 1000 وربع. 1000 وربع شنو حجي؟ 1000 وربع درهم ملقلق. لا عاد اجي وياكم اني. لك تمشي لك دوني وين اخذك وياي؟ لك انت مخلب يم قبر وسخ ما واكلك. رحم الله والديك حجي. ملقلق. هاي شنو هاي؟ ها؟ هاي شنو هاي؟ ابي؟ انت ما رايح قهوة، انت رايح ديسكو. هذا ختم مال ديسكو. لا هاي فيزا مال دبي. يا فيزا مال دبي، الفيزا تجي بالجواز. لك بابا ملقلق. هاي القهوة ما يطب لها، استنى ما طب دبي. إيه نتاشا يما البنات. طبعا اقول لك ويلات يما البنات. نتاشا وينك؟ ايش عجب ما قال لي بلقلق المرة؟